مشاهدينا في كل مكان، اهلا بيكم وحلقه جديده ومشكله جديده من برنامج من الحياه. مسؤوليه كبيره بتقع على كاهل الام لما بتكون لوحدها، سواء كانت ارمله او مطلقه او منفصله. يا ترى ايه المشاكل اللي بتواجهها، ويا ترى ازاي هتواجهها، وازاي يا ترى المحيطين بيها ممكن يساعدوها، ويا ترى ايه الحقوق المدنيه اللي ممكن تساعدها بيها الدوله؟ هو ده موضوع حلقتنا النهارده. لكن في البدايه حابه ارحب بضيفتي اللي مشرفاني ومنوراني في الاستوديو، دكتوره فيبي القمص، مدرس بكليه الرجاء الدوليه للمشوره. برحب بحضرتك معانا. اهلا بيك. اهلا بحضرتك. طبعا موضوعنا مهم جدا، وخصوصا ان في اعتقد نسبه كبيره جدا من الامهات اللي هي بنسميها، ممكن نطلق عليها اللي هي المراه المعيله. هي عامه ممكن تكون لوحدها، سواء قلنا مثلا تكون ارمله او منفصله او مطلقه، فاكيد بتقابلها مشاكل كبيره ممكن تكون مستجده على حياتها. خلينا النهارده نتكلم عن المشاكل والتحديات اللي بتقابلها وازاي ان هي كمان هتقدر تحلها. بس خلينا الاول نشوف سياقنا الدرامي بجسد مشكلتنا، بعدها نرجع نتكلم مع حضرتك. شوف مع بعض. ميرسي يا نهى. هنيا يا هبه. الله يهنيك يا حبيبتي. ها قولي لي بقى، عامله ايه دلوقتي؟ زي ما انت شايفه، حاسه اني بحلم، عايشه في كابوس مزعج، بحاول اصحى منه ومش عارفه. معلش يا نهى، هوني على نفسك يا حبيبتي. مش قادره يا هبه، مش قادره استوعب اللي حصل، مش قادره اصدق اني بقيت ارمله. معلش يا نهى، ما تعمليش في نفسك كده يا حبيبتي، شدي حيلك كده واجمدي عشان خاطر بناتك. الحمل تقيل قوي يا هبه، باسم الله يرحمه كان شايلني في كل حاجه وما كانش محسسني باي حاجه. معلش انا عارفه ان الموقف صعب، اجمدي كده. انا تعبانه قوي، حاسه ان حمل الدنيا كله فوق كتافي. انا تايهه ومتلخبطه ومش عارفه اواجه الدنيا ازاي لوحدي. ما هو علشان كده بقولك حاولي تجمدي وتهوني على نفسك عشان تقدري تواجهي الموقف الصعب اللي انت اتحطيتي فيه زي دلوقتي. هواجه ايه ولا ايه بس؟ تربيه البنات ولا الماديات ولا الاجراءات والاوراق؟ انا مش عارفه اقدر على كل ده لوحدي ازاي. الله يكون في عونك يا حبيبتي. ده غير بقى المشاكل اللي هتظهر مع عيله المرحوم. مشاكل ايه؟ الميراث. زي ما انت عارفه ان باسم مخلفش ولد، واحنا عندنا بنات، يعني عيلته ليها حق تورث فيه. هو حد فيهم طالبك بحاجه؟ يومين وهيطلب، مفيش حد بيسيب حقه اليومين دول. طبعا، معلش سيبيها على ربنا، قولي يا رب. يا رب، ماليش غيرك. مشاهدينا، ورجعنا لكم مرة تانية بعد الموقف الدرامي. دكتورة فيبي، طبعا مسؤولية كبيرة بتقع على كاهل المرأة دي اللي هي ممكن تكون فقدت الزوج أو بقت لوحدها. هي أصبحت طبعا المسؤولة مسؤولية كاملة، سواء عن نفسها أو عن كمان عن ولادها طبعا، يعني وعن نفسيتها كمان. ربنا يعين كل امرأة اتحطت في موقف صعب زي ده. خلينا ناخد الموضوع من البداية ونقول طبعا إن أول بداية صعبة ممكن تكون بتقابلها لما مثلا سواء بتفقد الزوج او حتى بتنفصل، ان هي الطلعة الاولى، ان هي ازاي تقدر تقوم وتشدد نفسها وتسند نفسها وتحس بقى انها لازم تقف وقفة لنفسها ولبيتها ولأولادها. فخلينا نتكلم الاول حاجة، ازاي البداية دي تحصل؟ هي اصعبها البداية. صحيح. اول حاجة ان انا ما اعملش عملية انكار، فاعترف ان انا فعلا في مشكلة وفي ازمة وان الوضع صعب، لاني لو ما اعترفتش بكده هلاقي نفسي تهت بعد كده. دي اول ما هي هتكتبه. وتاني حاجة، يعني احنا بنفضل في المشورة ان لما حد بيتعرض لصدمة زي كده يكتب مشاعره او يحكي فيها مع حد، او يتكلم فيها بصوت عالي، لاني طول ما مشاعري جوايا
حزينه او مشاعر غضب او مشاعر الغيظ، الحيره، كل ده هيخليني انا عامله زي الدخان اللي عامي طريقي، مش هعرف اطلع منه. وهتبتدي بعد كده كل حد يديني نصيحه او هحاول ان انا اتكي على اللي حواليا، وممكن بعد كده ما الاقيهمش، توقعاتي هتبقى خاطئه. اوكي. فده مهم جدا ان انا ابتدي اخرج مشاعر. واقبل اول حاجه الوضع اللي انا اتحطيت فيه، هقبله ما يكونش عندي نوع من الانكار. اوكي. وابدا افرغ مشاعري بقى، انا حاسه بايه مثلا، حاسه ان انا محبطه، وحيده، كل المشاعر اللي ممكن تكون مصاحبه للموقف اللي انا فيه. ده مهم جدا. بعدها ابتدي بعد كده هو احط بقى يعني ادي مساحه لنفسي اشفى. وهنا لما هاجي كده في عندنا سكتين، لو بتتكلمي عن الارمله هيبقى سهل الشفاء. يعني او ذكريات قديمه حلوه، سندة، انا بقيت لوحدي في الاوضه، بقيت لوحدي في الحياه، بقيت لوحدي حتى في المواجهات الماديه. فهبتدي اخف من ده. لكن لما بتبقى بقى منفصله المشكله بتبقى متعدده الاطراف وجوانب وبتبقى صعبه، لان هو زوج اولا موجود ومش موجود. ثانيا غالبا اللي ما نفعوش مع بعض ووصلوا للانفصال بعد كده بيبقوا متحاربين مع بعض. أيوة. يعني اذا قدروا يعيشوا في وفاق بعد الانفصال ما كانوش انفصلوا. فغالبا بيبقى بعد الانفصال بتبقى في مشكله، غير بقى قضايا بعد كده، مشكله في المصروفات، مشكله مع الاولاد، مشكله مع نظره المجتمع، مشكله مع العيله، مع المجتمع المحيط، مين اللي غلطان ولهم ضمير. ففي الحاله ديت برضه هتحسب حساباتها. يعني هي محتاجه ان هي تكون على ارض الواقع. انا دلوقتي منفصله، طب عندي سكن ولا ما عنديش سكن؟ نظره المجتمع اللي حواليا ايه؟ شغلي ايه؟ دنيتي ايه؟ فبعد ما بخرج مشاعري، لا في الحته ديت هي بتحتاج وقت كبير عشان تقدر تستوعب الوضع الجديد، تعمل حساباتها. لا تعمل حساباتها. يعني انا خرجت مشاعري وقبلت. أيوة. لكن حساباتي بقى على ارض الواقع ايه؟ التحديات اللي هتقابلني ايه؟ من كل الجوانب هتعامل معاها ازاي؟ ده يخليها تقعد مع نفسها. واذا هي ما كانتش قادره لوحدها هتلجأ لحد من اباء كهنه، مشيرين، حد يكون متخصص في الامر ده. لان ممكن تكون دنيتها بسيطه، مش عارفه ما مدى المشاكل اللي هتقابلها. يعني ممكن تفاجأ في وقت من الاوقات مثلا يعني طرد من الشقه، باع الشقه. ممكن تفاجأ بوقت من الاوقات ان اهل اتدخلت، ممكن تفاجأ بان اهلها نفسها بيلوموها ومحدش بيسأل عليها. فهتبقى المشكله لازم تبقى محسوبه من كل جانب عشان تقدر السنده هنا مش مجرد سنده مشاعر بقى، لا المواجهه. صحيح. اواجه ازاي واتحدى ازاي. اوكي. يبقى دي بالنسبه للنقطه الاولانيه اللي هي ازاي بقى مع نفسها ان هي هتبدا تلملم بقى وتستوعب الموقف الجديد وتعيد حساباتها من اول وجديد. بس أوكي. بنضيف عليها ان احنا بتبقى هي محتاجه في الوقت ده تحط في حساباتها هي اولا. دي مش يعني غالبا اللي بتقع فيه الام الارمله او المنفصله او المطلقه حسابات اولادها في البدايه، او حتى لو زوجها، ما في مرأة معيله وزوجها بره، هي معيله هو معيل الماده، لكن هي قايمه بكل المشاكل بتاعه الاولاد. صحيح. فهي محتاجه في الوقت دوت انا فين، لان لما بتتوه مع اراء الناس ومع المجتمع وتقاليده وعاداته، غالبا ان هي مش بتلاقي نفسها، تلاقي نص ساعه تقعدها مع نفسها، مش بتشتري احتياجاتها هي، وهي شايفه ان هي كأم اللي اتربت عليه ان هي هتواصل بالشكل ده. ممكن تكون بتستغنى عن حاجات كتير في حياتها، وقت ليها هي، حتى قرايتها في الكتاب او وقت قعدتها مع ربنا، او حتى الاكله اللي بتحبها او صحابها. فهتبص تلاقي نفسها بتنعزل، بتنزوي، وبقت كل الاحتياجات للاولاد بس.
فهتطلع لنا امرأة غير صحية غير صحيحة. وده هو اللي هيكون عامل كبير قوي ان يكسرها فيما بعد. اوكي، يبقى نقطة مهمة حضرتك ذكرتيها، ان هي تهتم بنفسها، لان هي بالتالي هتقدر تسند اولادها. زي في الطيارة مثلا لما بينقص الاكسجين يقولوا مثلا لا انت خد نفس الاول وبعد كده انت ادي اللي جنبك عشان تقدر تديله. لكن انت لو فعلا اهملت في نفسها مش هتعرف تاني تقف ولا هتقدر تسند اولادها. اعتقد دي نقطة برضو مهمة جدا. طب الاولاد بقى، ما هو طبعا هي برضو هنا بيضاف ليها دور جديد ما كانش موجود في البداية. دور الام طبعا موجود، ودور جديد بقى اللي هو بالنسبة لها الاب. ازاي هتربي الام دي؟ ازاي ان هي هتكون بتعوض مكانة الاب الغائب او الغير موجود؟ خليني اقول لو في جانب يقدر يسندها يبقى الاولى تدخله. حد قريب يعني، حد قريب او حد من الكنيسة. طبعا الكتاب المقدس في العهد القديم بيعلمنا كان ازاي ان في ولي. السيد المسيح ليه كل المجد لما قال ليوحنا عن القديسة العذراء مريم هذه امك. فبتبقى فكرة السندة اللي موجودة. مش عايزة اقول لكل ام في الجيل اللي احنا فيه ده بتبقى هي محاوطة الاولاد وبتعمل شوية عداوة. بتخاف لحسن هم صورتها تتهز ان هي مش هتعرف تعمل عملية الموازنة. لكن لو في الجانب ده خال عم حقيقي اخ اكبر، لا في الحالة ديت بيبقى هو بيقوم بالدور ده بقدر الامكان. لو قلنا قدم حتى 50% هيبقى كويس، هسمح له بده. ساعات ببقى انا كأم مش سامحة لحد، عاملة زي اللي هي ايه اللي حاطه ولادها كده، مش سامحه لحد يقربوا. فبقول للام ده من كتر خوفها يعني، بس ان هي خايفه. الخوف ما يخلينيش، ما هو برضو الخوف من العوامل اللي هتخليني مش صحيحه نفسيا. فبالتالي هتصرف غلط. فانا واجه خوفي، لا انا محتاجه واعمل علاقه كويسه مع الشخص. يعني المثل حتى بيقول الخال والد. وبالذات لو العلاقه من الاول حلوه. يعني يمكن بنقول ان صحة العلاقات في جميع الجوانب حلوة بتساعدنا. بعد كده هو لو ما فيش الأطراف ديت مش موجودة، يبقى أنا في الحالة ديت هعمل عملية موازنة. افتكري ان انت أم أولا مش أب. يعني أنا افتكر بنت كانت دايما بتقول لمامتها في الحالة ديت أنا عمري ما حسيت ان انت أم، لكن طول عمري بحس ان انت بابا. فهي فقدت الأمومة، أصبحت ان هي بتدور عليها بره، بتدور على الحضن بره، بتدور على الطبطبة بره. فعايزين نقول لها لا، دورك كأم مهم جدا، أهم بكتير. أما بقى الحزم والحنية سواء أب أو أم، يعني احنا برضو لازم يتوفر الشقين. أعتقد طبعا الشقين. سواء كانت أم هتدي برضو نوع من ما هيجي وقت برضو بتشد على أولادها. في وقت خوفها برضو بتاخد طريق من الطريقين، لا اما حنيه قوي عشان وتعوض كل حاجه، وكفايه ان هم اتحرموا وكده، ولا اما قسوه قوي وحزم قوي وبلاش تخرجوا وبلاش اصحاب وخايفه من نظره المجتمع ان يقولوا ان هي ام فاشله. في كلتا الحالتين لا، هي محتاجه تتعلم الموازنه ده. الموازنه تيجي منين مع الام؟ عايزه اقول لها خليكي انت متوازنه مع نفسك. لو انا مع نفسي حنينه وبتحنن عليها، وفي نفس الوقت ببقى حاسمه عليها، هقدر ان انا اعمل ده مع الاولاد. نقطه مهمه هتقابلها برضو ان احنا واخدينهم بالتدريج. هي قلنا اول حاجه مع نفسها، مع اولادها الورق والمستندات وبتبقى محتاسه في حاجات كتيره قوي، والمدارس والحاجات دي كلها. هل في جهات معينه ممكن بتساعد الام اللي بتبقى لوحدها دي ان هي ممكن يعني تديلها نوع من المساعدات او المعونه، او حتى الدوله بتكفل لها بعض الحقوق المدنيه اللي ممكن تستفاد بيها؟ لو هتكلم على الأوراق اللي هي أوراق المدارس والأمور القانونية والبيع والشراء، هي في الوقت دوت هتحتاج من الأول محامي يكون معاها، لأن احنا بنلجأ لمحكمة الأسرة. هي الخطوات سهلة وموجودة على الإنترنت، سهلة إن هي تمشي فيها، وحقيقي بيسهلوها في محكمة الأسرة. لكن احنا بالأول بيبقى فيه الوصاية ديت هتبقى ليها ولا لأم الزوج ولا للعم ولا لأخ أكبر
ولا لمامتها هي، حسب السن الاولاد. السن والحاله اللي هم فيها اجتماعيا، آه. وفي اولويات. مم. وقبل 15 سنه غير بعد 15 سنه، يعني بعد 15 سنه هو بيختار الولد الوصاية. قبل كده هو بتبقى مجبرة عليها. أوكي. كمان بتبقى لازم تعرف ان هي ما تبيعش، لا هتبيع ولا هتشتري ولا اي حاجة من غير اذن النيابة. دوت بيتوفر في محكمة الأسرة، وفي مكاتب خاصة بيهم، وفي جمعيات كتير في الشؤون الاجتماعية بتلجأ إليها بتكون بتحلها دي. لو منفصلة بيبقى الوضع أصعب. أولا هو أساسا بيتحداها فما بيدفعش النفقة وبيتهرب، فهي عندها استعداد ان هي ممكن البديل ان هي بتودي الورق بنك ناصر الاجتماعي، بتاخد النفقه وهم بتعمل لهم توكيل، وهم بالحكم اللي بيقدروا ان هم يتصرفوا معاه. حتى لو في منع من السفر وكده هم بيبقى ليهم الاحقيه دي كامله، فده باب بتاخده هي. الحاله الثانيه الولايه التعليميه. هو بيبقى شايف اول حاجه بيعملها الزوج لما بيبقى مش خايف على اولاده، ينقل الاولاد من مدرسه لمدرسه. فلا احنا هنا لا، هو من احقيه اختيار المدرسه المفروض للاب لو كانوا في حضانته، لكن بعد كده هو ما ينفعش ينزلهم من معيشه لمعيشه تانية. هي بتعمل حاجه اسمها ولايه تعليميه، كتير مش بيعملوها لانه بيفتكروا ان هي مده كبيره. هتفاجئ ان عايزه تقدم في مدرسه يقولوا لها مش ليكي الاحقيه، عايزه تحول لمدرسه، عايزه هيتنقل من ابتدائي لاعدادي ورق جديد. لا، فهي لازم تعمل الولايه التعليميه، وتقريبا بتبقى بتاخد اسبوع بس في المحكمه، بتبقى معاها بتدير الامر ده كله مادام هي اللي حاضنه. من ضمن الامور برضو الماديه اللي بتسهلها الحكومة ان هي لما بتبقى منفصلة، حتى لو مدارس تجريبية متميزة او كده ليها، او حتى حكومية ليها نسبة كبيرة قوي بتتخصم وتخفيض. بيعملوا حسابهم كده، والكتب بتبقى تقريبا ب10% او حاجة زي كده. لو بنتكلم برضو على الحسابات، برضو في كفالة وكرامة وكفالة للأم الأرملة والمنفصلة اللي هي مطلقة. ولو كان في انفصال بدون ورق، يعني دي مشكلة بتقابلنا في الخدمة كتير للمرأة المسيحية اللي ما فيش ورق. طبعا. يعني بيبقى كده، بتبقى سهلة، بتروح أقرب وحدة اجتماعية جنبيها تبع الشؤون الاجتماعية، الإدارة بتاعة المنطقة، بتقدم. هيقولوا لها اول حاجه لا انت مش منفصل بورق رسمي. هتقول لهم انا كريستيان ما ينفعش، ما عندناش ورق. فبيطلبوا منها ورقتين، ولازم تكون على وعي بذلك. لو ما كانش كده الدنيا ما بتمشيش. ان في ورق بيجي من الجوازات ان هو مش مسافر. تاني حاجه بتعمل تحري تبع الاسم، بينزل محضر بيقول ان هي مش فعلا مش متواجده مع زوجها وبيتها. من هنا بيبتدي يطلع لها مبلغ ليها ومبلغ للاولاد. لاني ممكن يكون متهرب من نفقه او مش بيدي، ممكن يكون برضو امراه معيله وزوجها مسجون. يعني في برضو يعني او معيله بسبب ان هو مريض. يعني في حاجات كتير بتبقى تانية غير الطلاق. اوكي. طب يعني دي حضرتك برضو قلت لنا بعض الجهات اللي ممكن تلجأ لها السنجل ماذر او اللي هي الام المعيله اللي هي بيت لوحدها عشان تقدر تساعدها. اعتقد الدوله بتوفر دلوقتي حاجات كتيره يعني في السرعه، ويعني واكتر من حاجه ممكن تساعدها ماديا يعني. طيب النقطة برضو اعتقد يعني حتى الحاجات اللي ممكن تساعد جزئيا ماديا يعني بتبقى اكيد مع ظل ارتفاع الاسعار اكيد مش هتبقى كافية. يعني الست دي برضو ايه الافكار الجديدة اللي نقدر نقدمها لها النهاردة ان هي ممكن تزود دخلها بما انها بقى هي تبقى مسؤولة ماديا عن اولادها؟ احنا قلنا ان الجهات اللي هي تبع الدولة في بعض الجمعيات بتبقى مسؤولة عن كده، برضو بتطلع للأطفال إذا كانوا في التعليم، إذا كانت هي برضو معيلة. هي ممكن تعمل مشروع لو حابة، وعايزاها لما تيجي تشتغل. يعني دي برضو نقطة بنحسها بين لا إما بتقضي اليوم كله بره. طبعا دي مشكلة، وهي طبعا محتاجة الوقت دوت لأولادها. فلا الولاد مش محتاجين فلوس، بما انها هي مش هتستحمل دور الاب فقط للفلوس. لا، محتاجين رعاية وحنان واهتمام. احنا مش بنربي، يمكن احنا ربنا شوية في الشرق على اني اكلهم واعلمهم واديهم الكنيسة كده انا ربيت. لا،
العلاقة في التربية ان انا بعمل عملية نضوج ليه بحسب المرحلة بتاعته نفسيا واجتماعيا وفي علاقاته، كم من الحب، كم من الامان، كم من الثقة بالنفس، كم من التعليم للكفاءة عشان يعرف يتحدى الامور الجاية. طبعا امور كتيرة، فهي لازم تكون على وعي بكده. في حتة فيها لوم شوية بتبقى للأم، ان انا لو ما اكلتش ابني الاكل ده وده وده، ما جبتلوش شنطة المدرسة بالشكل ده، لو ما جبتش اللبس بالشكل ده، يبقى انا قصرت. هقول لو هي مشفية من الاول مش هيكون عندها شعور بالذنب وهمي. يعني احنا كنا عايشين زمان ما بناكلش الاكل اللي هم ولا فكرة ان لازم اولادنا يروحوا الاماكن دي ياكلوا فيها، ولو هم نازلين في الجامعة. كانت ابسط بكتير، ابسط. والناس كانت نفسيتها عادية جدا، مشفية، ما عندهاش غضاضة يعني ولا نوع من التمرد يعني، ولا تبص لحد. دي مهمة جدا. فانا لو مش قد المدرسة مش هقول لا اما يكون خاصة مثلا عالية في السعر، او مثلا حكومة هي بالنسبة لها في حاجة اسمها تجريبي في النص. فانا ما فيش فكرة الدروس، لأن أنا بشوف برضو من KG بيودي دروس في إيه يعني ميزانيات ممكن بحسب الظروف هنستغنى عن حاجات وهي هتقدر عليها. وجودها معاهم في المذاكرة أفضل بكتير من إن هي هتودي درس وترجع درس وتتكفل بالفلوس، هتحطها في أزمة أكتر. أوكي. فده هيكون طريقة الأكل، حتى المشروبات بالكاتل لما بياخدوا المدرسة، لو هي أعادت برمجة تفكيرها ما كانتش زي باقي الناس، هتبقى امرأة فاضلة، وهتقدر تعدي بالمرحلة، هتقدر تعدي بالمرحلة ديت. لو كان في بعض السيدات بتبقى من جواها مكسورة قوي، مش عايزة مد ايدي لحد. صحيح، طبعا ممكن تلاقي ناس عندها عزة نفس مش بتقدر تعمل. وفي ناس ثانيه بتستغل هذا الموقف ان تلف على كل كنيسة وعلى كل مكان عشان تشتكي وتاخد. برضه عايزة الاتزان. لما تبقي مش قادرة قوي قولي قولي انا محتاجة. ما تعفريش بطريقة اللي تبص تلاقي فيها الحمل فوق طاقتك، لاني وربنا هيفتح عينيكي على المكان فيه. اوكي. تحدي تاني برضو ممكن تقابله السنجل ماذر، وهو المحيطين بيها اللي ممكن يستغلوا حتة ان هي بقت لوحدها، ويبدأوا بقى يلقوا بالشباك بتاعتهم، علشان هي دلوقتي في مرحلة ضعف، واكيد يعني هتبقى سهلة الاصطياد في هذا الوقت. عايزين ننبه السنجل ماذر على التحديات دي، اكيد هتقابلها، وازاي ممكن تتعامل معاها. التحديات ديت من اصعب التحديات حاليا، بخصوصا بعد انتشار السوشيال ميديا. فعلى الفيسبوك، على في الشغل، في الجيران، في مدرس بيدي دروس في المدرسة، في حد من العيلة، في حد من الأقارب. عايزة أقول لها حاوطي نفسك بالعيلة والأصدقاء الأسوياء اللي بيحبوكي. الإنسان لما بيبقى وحده صيدة سهلة طبعا، يعني هتبقى هي مثلا موجودة، يعني اسمحي لي أمثلها لك كده، موجودة بالشكل ده. هيجي لها هنا حد من المدرسة، وهنا من الجيران، وهنا من السوبر ماركت، وهنا بيبقى حد في العمل، في الطريق. طيب لو أنا بدل الدايرة دي كلها ما مفتوحة كده، لو أنا هنا هو أكيد مش كل أهلي وحشين، هنا محاطة بالأهل، وبعدين محاطة ببعض الأصدقاء، ومحاطة بمجموعة من المؤمنين أولاد ربنا، ومحاطة هنا هو بأصدقاء في العمل حتى لو واحدة. فباب واحد مفتوح سهل ان انا اصده، لكن لو انا سايبة نفسي بقوا 2 برضو سهل، لكن لو سايبة نفسي ده كله هيبقى صعب. الجزء الثاني انا داخليا، انا داخليا عارفة ان انا متزنة. لو محطوطة في الشفقة على الذات وعمالة أبكي على حالي وأرسي على حالي، أول طبطبة، أول باب هيتفتح من غير مدرة. صحيح. حقا. لو أنا محطوطة ماديا، توقعاتي المادية عايزة أعيش بطريقة وببص على الناس واللي حواليا، أول من هيقدم لي مادة حقا. صحيح. لو أنا محطوطة في شغل ونفسي في شغلي، في تطلعاتي بمرتب أعلى، واللي فتح لي الباب بيصطاد حقا. هي فكرة ان انا محتاجة الحكمة من داخلية، محتاجة اكون هرجع تاني
امرأة مشفية صحيحة ابني هتعرف نفسي من جوه. تقود. لكن لو في اي عيوب نفسية من شعور بالذنب وهمي، شعور بالنقص او شعور بالوحدة او عدم الثقة بالنفس او مرارة او اللي هو ايه ان الكل تركوني وعمالة كل او تطلعاتي المادية هقع. صحيح. لكن لو انا من جوه صحيحة مهما البيبان دي ممكن اتاخد بس هرجع بسرعة. صحيح. والنقطه برضو اللي بقى يعني حضرتك قلتيها المهمه جدا، البناء النفسي ليا، ان انا لازم اهتم ببناء النفسي لان دوت هو الاساس يعني. وطبعا زي ما انت قلتي ممكن اخلي في محيطين ليا الدايره اللي هي ممكن تكون بتعضدني وتساندني علشان ما تدي يعني ما اديش نفسي فرصه ان انا اكون بقى، لان دي نقطه طبعا مهمه جدا. حابه اشارك بس بحاجه تانية، ربنا. طبعا دي نقطه كنت لسه هكلم حضرتك فيها. عايزين نقول لكل ام النهارده اتحطت في موقف صعب زي دوت، يعني اكيد هو صعب، احنا مقدرين اللي انت فيه، بس ما تنسيش ان ربنا قال انا زوج للارمله وابو لليتيم، فنتشدد بربنا. اعتقد سندته معونته، هاجي بالليل انام على دراعه اقول له شمالك تحت راسي يمينك تعانقني، هحس ان انا بنت الملك، انا المفديه، انا اللي مسنوده منه. مش مستنيه، بالعكس ده انا ممكن من نفس التعزيه اللي انا اخدتها والسنده اروح للمجروحين وكمان اسندهم ببركه ايدين ربنا اللي معايا اللي سنداني. صحيح. فاذا كان فعلا الموقف صعب على كل ام هي لوحدها، لكن في وعد ان ربنا هيكون معاها ومش هيسيبها طبعا لوحدها. اعتقد دي خير ختام لحلقتنا النهارده، ان ربنا مش هيسيب ابدا الست دي اللي هي عايشه لوحدها، وعمره ما هيسيب اولادها، لانه فعلا هيكون دايما هو بيسندهم وبيدعمهم. انا في نهايه حلقتنا كل الشكر لحضرتك دكتوره فيبي، نورتينا وسعدنا جدا بالحوار معاكي النهارده. انا سعدت معاكي جدا. اشكرك، ميرسي جدا. مشاهدينا، مشكله ممكن تكون جوه بيت اي حد فينا، مش عيب ان احنا نتكلم فيها بصراحه، العيب ان احنا نغطيها ونقول كده راحه. خلينا نناقش مشاكلنا بايجابيه لغايه ما نوصل لحلول جذريه، واشوفكم في حلقه جديده من برنامج من الحياه.